بسم الله. نبدأ معكم اليوم طريقة المسقعة. نحمل طاوة، نحط بصل، زيت زيتون، ونقلب حتى البصل يتحمر. نحط البهارات، كركم، وبهارات الخلطة السبعة من ساند. وعندك كمان نوطي النار مرة. خلاص. الحين نحط معجون طماطم حوالي ملعقتين ونقلب. نحط ثوم مضغوطة، ونقلب. فلفل أسود وثوم مع بعض. نقلب. نجيب باذنجان مقلي وبطاطس أنا سبق وقليتها ونحطهم على الخلطة الطماطم هذه. نقلب ونحط ملح، وعندك من بهارات ساند مسحوق الثوم. نقلبها، بعدين نخليها تتسبك حوالي ربع ساعة أو 10 دقائق على نار واطية. نزينها بكزبرة ونقدمها مع خبز أو رز أبيض. علينا وعليكم بالعافية. انتظروني طبخات حصرية وجديدة على موقع ساحرة الأجبان.